أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف سا با تا سا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف سا ألف با سين ياسين نون سين تاسين ساسين ساجيم تاحا نون خا ياحا باجيم ياميم باميم نون ميم تاميم ساميم بايا يا نون يا تايا سايا نون بالام تانون لام بايا لام يا تالام سا سلام نون بانون بانون نون تايا نون يا تانون سا سانون جيم حا خا حاسا خابا جيم تا تحتا يا جيم با با خاتا تا ها باتا يا ها تاها نون تا ها يا ها با باها ألف باها ميم دال زال جيم دال خازال را زا جيم را خازا را زا يا را تازا سين شين سين لام شين لام صاد غاد ظا ظا صاد با طابا ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين غاد غين با عين دال تا غين زال
همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تا